توا حرفيا يا جماعة في الفريب هذه الاسوام تشحط 60 دينار، 60 دينار، oh my God. النصبه اللي ب 3000 هي نصبه نتاع ملابس داخليه. محلاها معناتها برسمي، حلوة حلوه. عسلامة الناس الكل، تحدي جديد، وتحدي اليوم هو كيفاش نجمو ناخذوا لبسه كاملة من الفريب ب 5000 كهو. هو اصلا الفريب غلي، فما قطعات فيه اكثر من 10000، واحنا لبسه كاملة مريول سروال وصباط الكلهم ب 5000. زعما ننجحوا في التحدي اي ولا؟ هيا خلينا نمشيو مع بعضنا. قبل ما نبداو اكتبوا لي لطف تعليقات اذا انتم تشريو من الفريب اي ولا. باش نخرج من الدار يا جماعة هزيتوا معايا sac كبير باش نجم نحط فيه الحوايج اللي باش نشريهم. انا يا جماعة باش نمشي للفريب دولوكس اللي هو الفريب اللي يبدا في حانوت، على خاطرني يا جماعة ما نحبش نمشي للفريب المسيبين، على خاطر نخافهم اللي يسرقوا لي التليفون. خلينا نمشيو جماعه. اول فريب باش نمشي له هو هذايا، يظهر يا جماعة ياسر de luxe، apparemment الاسوام فيه تشحط. هيا ندخلوا لوين. هو حرفيا يا جماعة في الفريب هذايا الاسوام تشحط كيما قلت لكم. خليني نوريكم الاسوام: 60 دينار، 60 دينار، 10000، double ال budget نتاعي. هو apparemment اقل حاجة هنايا هي 8000، وهذا باش حط زح. قلت لكم فريب دولوكس. هاي نخرجوا، مش متاع التحدي الشيء هذا، مش متاع التحدي يعني. يا جماعة فهمت اللي راهو الفريب هذايا الاسوام هكايا تشحط على خاطر سلعه جديده، اما ça n'empêche والله اسوام تشحط. وتوا دبرت فريب ارخص برشا، فيه هكايا قطعات ب 2000، 3000، حتى 3000 غالي راهو عليا، خاطر 5000 كعو شوية على الاخر. هاي نمشيو. جماعة الفريب عامل décoration من تالي، معناتها باش يوريكم بالرسمي غالي وبالرسمي دولوكس، فريب دولوكس. هاي نمشيو ال 5000 هاي. اذا ما زلت مستمتع بالفيديو ما تنساش انك تعملي like، على خاطر بالرسمي هذا يدعم الفيديو على الاخر، و subscribe و follow على ال compte انستغرام تاعي. يا جماعة تو باش نمشي الفريب اسمه سوبر فريب، normalement ان شاء الله فيه سوبر اسوام. على بركة الله دوب ما مشيت لقيت 15 دينار، ثلاث مرات قد ال budget نتاعي. Guys، encore اسوام تشحط ورايا، فما 10000، 30000، 20000، مش نلقى انا مالا تحدي صح صعيب على الاخر. 30 دينار، 20 دينار، 25، 35 دينار، oh my God. Guys، الفريب هذايا مش متاع التحدي هذا. هاي خلينا نخرج. يا جماعة بالرسمي بديت نفقد في الامل، يعني ما فماش فريب فيها اسوام عاديين ومعقولين، فماش فريب فيها اسوام اقل من 5000. Guys، تخيلوا تمشي الفريب تلقاه ب 35000. الدنيا ياسر غليت، بالرسمي لازمنا نستحفظوا على فلوسنا، وبالرسمي لازمنا ما نضيعوهمش. الدنيا ياسر غليت ياسر. اصلا يا جماعة الهدف من الفيديوهات نتاع التحديات نتاع 5000 نوريكم اللي قديش الدنيا غليت. باهي يا جماعة قالوا لي اللي راه فما فريب يبيع حاجات اقل من 3000 القطعه. ان شاء الله ان شاء الله نلقاو، وان شاء الله ننجحوا في التحدي هذا يا ربي، وان شاء الله نلقاوهم حاجة باهيه، ماهيش كل حاجة qualité نتاعها خايبة ولا مقطعين ولا حاجه. ان شاء الله حاجة باهيه نلقاوها. هيا للمغامره، هيا للمغامره. Guys، لقيت فريب 3000 يا جماعه، شو محلاها شو محلاها 3000. نعرف فريب معناتها رخيص، ماهوش عامل ديكور ولا حتى شيء، الاخرين خاطر عاملين ديكور. وصلنا نشوفوا الطاولة مكسره، هذاك علاش الاسوام رخيصه. خلينا ندخلوا، بالرغم اللي راهو الاسوام رخيصة اما فيه ب 15000. حاسيلو احنا ما نقربوش للحكايات هذوما، ما عادي خلينا ندخلوا. يا جماعة لقيت بالا واحدة بركة ب 3000، الاخرين الكل ب 5000 و 8000 و 15000. Donc شو باش نعمل؟ ماني عندي كونش الباله هذيا كهو، لازمني نفرس فيها ونلقى فيها حاجات مناسبين، يعني لازمني نلقى في الباله هذيا مريول وسروال، ومن بعد الشليكه ولا الصباطه نلقاو بلاصة اخرى. Guys، خيبة امل مش normal. اكتشفت لي راهو الباله هذيا لا فيها لا مريول ولا سويري ولا سريول ولا حتى شيء. تعرفوا فيها؟ فيها منادل، فيها des nappes. نلبس nappe، انا نلبس nappe. وين باش نمشي؟ الله اعلم. عندي ما نشري. قديش غليت الدنيا صح. يا جماعة لقيت فريب واحد اخر. جماعة لقيت 2 دينار، مستحيل والله لقيت اسوام باهين والله. Bon، هو فما اسوام اخرين خايبين معناتها 8000 و 7000، ما نجمش نقرب لهم، اما غاديكا فما 3000. انا توا عندي نصبه هذيا اللي ورايا نجم نفرز منها، ونصبه متاع 3000 اكا هو، ما نجمش نلقى في حاجات اخرين. يا جماعة النصبه هذه اللي بدينارين نلقاها اللي راهي هي فيها كلاصت، يعني صبطنا المرتين هي هو كلاصت، معناتها خاطر ما فماش صباط بدينار ولا زوز. النصبه اللي ب 3000 هي نصبه متاع ملابس داخليه. فما نصبة أخرى ب2000. النصبة الثالثة يا جماعة واللي هي ب2000 طلعت متاع des nappes، معناتها أنا نلبس nappe. يا جماعة خرجت من الفريب على خاطر يعملي ما نحبش نصور. يا جماعة مازال الفريب هذاك، خلينا نمشيو نشوفو. كالعادة يا جماعة نفس الاسوام يا جماعة. كالعادة النصبة اللي تبدا ب5000 يا اما تبدا متاع صغار، يا اما متاع ملابس داخلية، يا اما متاع حاجات متاع دار. ما فماش حاجة تنجم تلبسها ب5000 يا جماعة. انا من نهار جديد والمرة هذيا لقيت الحل. فما فريب في قرمبالية لقيته يبيع، فما قطايع فيه ب3000 و2000، وحتى فما قطايع فيه بدينار، وحتى فما روب ب4000 كهو. donc خلينا نمشيو نشوفوا مع بعضنا. يظهر لي فما باش نربحوا في التحدي. هيا مع بعضنا. شوفوا يا جماعه، ما شاء الله قدامي والاسوام بالرسمي رخاص على الاخر. كي نشوفوا قاعدين نشوفوا 2000، 3000، 4000 حتى، معناتها بالرسمي رخيص رخيص على الاخر، وبالرسمي تحس فهم برشا برشا choix وبرشا سلع، ومتحمسه vraiment باش نلقى حاجة نلبسها ب 5000 كهو في تونس. يا جماعه، لقيت روب ب 4000 كهو من الفريب ومحلاها، معناتها بالرسمي حلوة حلوه. وحكينا نستنتجوا اللي رانا احنا نجموا نلبسوا ب 5000 كهو من تونس وزيد فضل دينار. donc ما تنساوش تعملوا لي subscribe وبعثوا الفيديو هذا للعباد الكل اللي تعرفوهم، اكتبوا لي لوطه تحديات اخرين. bye bye.